بسم الله الرحمن الرحيم إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط هو قرآن مجيد في لوح محفوظ هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم